تخيلوا تكونوا عايشين بدولة فيها واحد من أكبر وأفخم المطارات الموجودة بالعالم والأكثر ازدحاماً، وبنفس الوقت واحد من أقدم المطارات الموجودة بالعالم وأقدم مطار موجود في الخليج العربي. نحن حالياً موجودين بمتحف المحطة يلي هو كان أقدم مطار بالخليج العربي. متحف المحطة هو أول مطار بالخليج العربي، افتتح سنة 1932 يعني تقريباً أو بالضبط قبل 90 سنة، وتحول لمتحف بسنة 2000. خلينا نفوت لجوات المتحف لحتى نكتشف شو في جوا. الدخولية للمتحف ب10 دراهم للأشخاص البالغين و7 دراهم للأطفال. هون أول ما بنفوت بيطلع لنا شيء اسمه حظيرة الطائرات لنكتشف شو في جوا. هي هون طيران الخليج. طبعا الطيارة هي كبيرة بس بمقاييس الطيران الحالية تعتبر جدا صغيرة. الطيارات كلها مو نفاثة، يعني إذا بتشوفوا هون المحركات عبارة عن مراوح حتى هونيك. وهون في قدامنا مقصورة طيران حقيقية. هي الطيارة اسمها فيكسر سوبر VC-10-5X UV. عيدي الاسم مرة ثانية لو سمحتي. فيكرز VC. لا حول ولا قوة إلا بالله. صممت طائرة فيجرز أرمسترونغ. هي طيارة شي من الستينات. فينا نفوت لقلب المقصورة. هون شوفي هون طيران الخليج. ما بعرف هذا طيران موجود لسه؟ ايه طبعا. تمام. ما بعرف، في أصوات مخيفة هون. نايس. سمعان الأصوات؟ سمعانة. هدول شو هون بنحط الأغراض؟ ممنوع نفوت هون ولا شو؟ تمام. هون حاطين لنا مثل حاجز ممنوع نفوت، بس هي مقصورة الطيران. يا لطيف. كيف أنا نفسي أفهم عن جد الطيارين كيف بيحفظوا هاي الأزرار كلها. فرجوا كمية أزرار مهولة. بظن يمكن الطيارات الحديثة صارت شوي ديجيتال أكتر من هيك. وهون في كراسي كراسي كراسي. ما بعرف ليش في 5 كراسي هون. وين ما كان أزرار بأي مكان. شو عم تعملوا؟ قاعدين عم يصوروا سناب شات ورا. عم نضحك على المتابعين بس عسنا. بما انه كنا بمقصورة القيادة، انا كنت قاعدة عم فكر انه بتطير الطيارة اذا لعبنا بكم هدول قفل. اي بتطير وبتهرهر الركاب من ورا لانه نص طيارة هي علا. ايه صح. نص أوكي. طيارة. اوكي. بتحطي نفسك في مواقف بايخة. هون لسه في كمان قدامنا مقصورة تانية كوميت. ما بعرف شو هي الطيارة. اللي عندهم خبرة بالطيارات أكيد بيعرفوا شو هي الطيارات. ما بعرف، حاسة كأنه طيارة عسكرية. حاطين صورة هون، هي صورة زمان. في إزاز ما فينا نفوت ليك ثانية بس مفتوحة من فوق. لحظة شوي بس لشوف. كأنه طيارة عسكرية هي. أظن حسوها هربانة من لعبة باتل فيلد. على فكرة المقصورة إلها رهبة يعني بصراحة. قديش منسافر قديش نطلع طيارات لحد هلأ ما بعرف كيف هذا الجسم بيطير بالهواء وعادي الطيار ما أكل هم أو مو خايف يعني. هي الطيارة يعني تقريبا عمرها 70 سنة. بس أنا خايفة يأبن هذا القسم. أنا حأطلع. اشرحي لهم شو يعني يأبن بالله. يعني عم بتميل لأنه إذا طلعت لبرا ورجيتهم هي كيف بالأسف. كيف بتأبن يعني بتصير طيارة هيك؟ على فكرة هذا الشيء اللي هون كأنه محرك طيارة. خليني انزل شوف شو هو. هون كمان نزلت درج طيارة عن جد. هذا ليكوا حاطين لي اعلام فتحسي حالك جاية من بعثة دبلوماسية. تفضلي فخامتك. عايشة الدور. شوفوا حجم علا قدام الطيارة. حجمهم صغير بالنسبة لطيارات هلأ. هي معلومات الطيارة اللي كنا فيها من شوي. هي أول طيارة تجارية نفاثة بالعالم. بس بدي ورجيهم مروحة خشبية. هي كانت بالحرب العالمية الثانية. هديك مروحة طيارة. بس الغريب إنه مراوح الطيارات كانت خشب. وهون شو عندك هون مثل ما توقعت أنا؟ محرك رولز رويس. طبعا لأنه روز رويس كانت تصنع محركات طيارات بوقتها. هذا محرك نفاث توربيني. تخيلوا روز رويس لوين كانت موصلة بالتقنية لحتى اخترعت محرك نفاث قبل 80 سنة. هي واحدة من طيران الخليج طراز دوف
من سنة 1956. للأسف ما كتير عندي معلومات عن الطيارات تفيدكم فيها، بس الواضح انه اي شخص مهتم بالطائرات حينبسط كتير بهذا المكان. تعالوا معي لحتى ورجيكم شاحنة للتزويد بالوقود. هي الشاحنة كانت موجودة بمطار الشارقة سابقا، مو مطار الشارقة قصدي، طبعا مطار المحطة في الشارقة اللي نحن فيه حاليا. نعم. وهذا الحكي، هي الشاحنة كانت تتزود الطيارات بالوقود سنة 1947. هي الطيارة اللي فوق شو وضعها؟ شكلها مخيف بالنسبة للي واقف تحتها. عملوا لنا انظر إلى الأعلى، تلاقوا طيارة فوقكم مربوطة بحبال. هاي الطيارة كمان تصنعت سنة 1947 تقريبا. هي أقدم طيارة هون سنة 1937، يعني بعد ما افتتح المطار ب5 سنين، اللي هي اللي قدامنا. غريب إنه لسه محافظة على الهيكل تماما، تحسوها أبدا مو مستهلكة. ما بعرف إذا صار عليها عمليات ترميم، بس الواضح إنه لا، مو ملموسة يعني. حتى الدهان إنه لسه حالتها جيدة، مع إنه عمرها ما يقارب 90 سنة. تعال هيك، هي الطيارة الصغيرة. لقيتي طيارة على قياسك؟ على فكرة أنا حأضرب بالجناح تبع الطيارة، فلازم كون مطخي شوي لحتى ما أضرب بجناح الطيارة، لأنه حاد نوعا ما. هي طيارة كيوت، وبيبلغ عدد ركابها من 2 ل 3 أو 4 ركاب. تفضلوا. ايديا؟ من 2 ل 3 أو 4 ركاب، تفضلوا. حاسة حالي مضيفة. علبة كبريت، والله يمكن سيارتك أكبر منها. كمان لطيران الخليج. هي فرجيني على شلون بتمرقي من تحت الجناح. مو هذا الجناح، تعالي. حتى الباب صغير، شو كانوا أقزام من زمان. لا بس فوتي من تحت هذا الجناح، تفضلي. أنا لكم الجناح لوين بيوصل؟ يا الله، تفضلي. الجو رطوبة، شايفين نظاراتي هلا بلشوا يغبشوا. احنا قديش اليوم بالشهر؟ 25 26 7 والدنيا مطر. هون في المعارض، حظيرة الطائرات فتنالها. بدنا نروح على المعارض. واو، هي أول رحلة طلعت من المطار. كان المدرج صحراوي. المدرج كان عبارة عن صحراء. حلو لكل حدا مهتم بتاريخ الطيران يجي يزور هذا المكان. هون في كتب قديمة، سجل الطيار للطيارين ودليل تدريب الطيار. هذا مثل المانيوال يمكن اللي بيشوفوه الطيارين لحتى يعرفوا كيف يتحكموا بالكنترول والشغلات. حاكيين عن تاريخ المطار. هون حاطين هذا الجهاز عبارة عن شو؟ أظن شيء له علاقة بالاتصالات. هذا الباروميتر اللي بيقيسوا فيه الارتفاع يمكن، ولا الضغط. ضغط الجو. وبس عن تاريخ هذا المطار، عن المطارات الطيران بشكل عام. هون شوفي عنا مجموعة ممتلكات شخصية لضباط محطة راف. هون واضح انه صرنا بشيء اسمه الطيران الحربي. محطة السلاح الجوي الملكي. وثائقيات عن المطار. مستمتعة؟ تمام. اللي هن هونيك في برميل وقود، وهون في الانبوب. وهي الصور القديمة لكيف كانوا يزودوا الطيارات بالوقود. هذا هو المطار زمان. شايفين حتى المدرج مبين كان ترابي. هذا هو مبنى المطار. هذا الشيء اللي صورناه برا اللي هو البرج. هون في عنا شيء اسمه تقنيات الطيران. لنشوف شو في جوا الصقر. حاطين تقنيات الطيران بشكل عام، كيف تعلمنا من الطيور كيفية الطيران. هي عجلة الطيارة. لاحظوا حتى الماركة دينلوب اللي هي لهلا موجودة وبتعمل إطارات السيارات. وهذا كمان محرك طائرة بس مصغر، أكيد مو طيارة حقيقية، مهدى إلى صاحب السمو حاكم الشارقة. هون مقصورة القيادة بس شكلها كتير قديمة. هي هذا على ما أظن الذيل أو ذنب الطائرة. محرك، فينا نشغل المحرك. الرجاء استخدام المستشعر لتشغيل المحرك. اوكي اشتغل. هذا محرك نفاث. انا يمكن لو اجيت لهون بصغري وشفت هاي الشغلات كنت طلعت مهندس طيران، لانه هذا الشيء اللي عم شوفه كتير حلو. واذا ابنائكم مهتمين بالطيران وهندسة الطيران بنصحكم تجيبوهم لهذا المكان، لانه كتير حلو انكم تشوفوا محرك الطيارة النفاث شغال قدامكم هيك. هل تعلم انه الشارقة فيها اول مدرسة طيران بالامارات؟ اول مدرسة طيران في الامارات في الشارقة. الشارقة افضل مكان
تدريب على الطيران. هون بنجي كمان لهذا القسم، فيه أول طيارة عربية، فاتنة البيطار، سورية الجنسية، إماراتية النشأة، اللي هي أول طيارة مدنية عربية. وهي كمان مقالات وأخبار بتحكي عنها. بنت 14 وطالبة طيران. حلو إنه عم نشوف إنجازات لسوريين بالإمارات بهذا الشكل، وحاطينها بمتاحف إماراتية. معجزات الطيران. قسم المفاجآت. هون حاطين الحشرات الأحفورية، هون مثل مستحاثات للحشرات. واو، هذا الشيء مثير للإعجاب. هذا ديناصور، أحفورية لديناصور صغير. حافير الزواحف المجنحة والديناصورات. حتى في هذا الحيوان اللي بيشبه السنجاب اللي بينط وبيفتح من تحت مثل باراشوت. تمام، اسمه السنجاب الطائر. يعني كل شيء بيطير حتلاقوا له مقالة أو شيء بيحكي عنه بهذا المتحف. متحف جدا ضخم، وكل ما القطع عم تكبر هون في عنا محرك ضخم جدا. هيك بنكون ورجيناكم تقريبا كل شيء موجود بمتحف المحطة، اللي هو أقدم مطار بالخليج العربي. ومع انكم شفتوا كل شيء بهذا المطار، حلو انكم تجوا وتزوروه، واذا عندكم اطفال بيحبوا الطيران كتير حينبسطوا بالشيء اللي حيشوفوه هون. وبنهاية هذا الفيديو لا تنسوا تعملوا لنا لايك وشير، واللي ما عمل سبسكرايب يروح يشترك بالقناة، وتتابعونا على السوشيال ميديا، على الانستغرام وعلى الفيسبوك وعلى التيك توك وعلى سناب شات. بنشوفكم بالحلقات الجاي. سلام.